السلام عليكم ومرحبا بكم. معكم مول الاشهار، قناه ديال العقار كتمنحكم باش ديروا اشهار من العقار ديالكم، سواء كرا ولا بيع. كيف ما كان العقار ارض، شقه، منزل، عماره، فيلا، جزيئه، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الواتساب 06 35 76 37 27. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة من جديد. إذا كما لاحظتوا نعاود لكم الفيديو من الأول باش نهضر عليه. إذا إلا لاحظتوا كاين جوج بيبان، واحد على اليمين واحد على اليسار، فيعني أن ملي كنقولوا نص بارتما فكتكون بارتما وكتقسم على جوج. إذا النص ها هو على اليمين والنص على اليسار هو اللي غادي ندخلوا نشوفوا اليوم. هادشي علاش كنقولوا نص بارتما. إذا على بركة الله. إذا الدخلة ديال البارتما هي هادي، الباب هو هذا. إذا هذا هو الباب من الداخل. مع الدخلة هنا كنلقاو الغرفة الأولى. إذا هذه الغرفة الأولى. وهذا غادي نعتبروه صالون، خا عنده الباب لأن بارتما جات في وسط بارتما، عفوا غرفة جات في وسط غرفة. إذا ها هو المنظر، هاد الديور اللي كاينين هنا، الحي هو هذا، كلشي واضح. إذا هذا نعتبروه صالون. وهنا الطواليت، ها هي بلدية و ميم طون حمام. ها هي الشرشم ديالها كيشوف على برا التهوية. إذا راه طواليت و حمام، راه كاين الميلونجور كنظن بأنكم شفتوه. وهاد الدروج هادو كيطلعو للسطح ديال البارتما، يعني البارتما بالسطح ديالها، السطح ديالك بوحدك. إذا هنا نطلعو نشوفو هاد السطح. إذا هانتوما هنا كوزينة، ها هي في السطح. هنا الكوزينة مطبخ. بلاصة الثلاجة هي باينة، والواحد يطلع يخرج للسطح ديالو، والسطح ديالو بوحدو ما كاينش مشكل.
إذا ها هو بالرفوف ديالو. واش ترجم كيشوف على برا ها هو واضح. الشقة راها جات في التروازيام ايطاج والسطح راه في الكاتريام ايطاج. اذا ها الكوزينة واضحة على قد الحال، وحتى الثمن ديال البرطمة مع السطح ديالها حتى هي راه الثمن على قد البرطمة. فهاد نص برطمة جات في حي المسيرة، وكما شفتو راه بالسطح ديالها. حي المسيرة سيدي عثمان الدار البيضاء. البرطمة جات في الطابق الثالث، المساحة ديالها 30 متر، قريب لها جميع المرافق. فحي شعبي، جميع يعني داكشي اللي غيحتاج الواحد، يعني التبقالت، الحوانت، الجزارة، السوق، كل شي كاين هنايا. الصيدليات، المدارس العمومية والخصوصية قريبة لهاد المنطقة هادي، لهاد البرطمة. اذا داكشي اللي غتحتاج كله موجود، والثمن تا هو جد جد مناسب. 18 مليون. وها الروبيني ديال السطح اللي بغى يصبن واللي بغى يتشمش في السطح ديالك بوحدك، الشقة بالسطح. يعني قليل فين غتلقى هاد البرطمة بحال هادي، نص برطمة بالسطح ديالها. فقليل، انا متأكد بان قليل فين غيلقى الواحد يعني نص برطمة مستقلة وبالسطح ديالها تا هو مستقل. شي حاجة زعما قليل فاش يلقى الواحد بحال هادشي هذا. اذا نعاود، فهاد نص برطمة للبيع في حي المسيرة سيدي عثمان بالسطح ديالها. البرطمة جات في الطابق الثالث، والمساحة ديال البرطمة هي 30 متر، وعاد السطح ديالها اللي فوق منها تا هو 30 متر، يعني تقريبا 60 متر في المجموع. والثمن هو 18 مليون، قابل للتفاوض بشكل خفيف. اللي بغى مزيد من المعلومات فالرقم اللي كتشوفوا حاليا في الشاشة هو رقم ديال مولات هاد البرطمة. تواصلوا معهم يعطيكم مزيد من المعلومات. ما بقى لي انا الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فرصة قادمة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.